بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلاة التراويح من العبادات المقترنة بشهر رمضان الكريم. صلاة التراويح وتصلى بعد صلاة العشاء، فهي اجتماع يومي في رحاب الله والتقرب إليه سبحانه وتعالى. فنهار رمضان عبادة وصيام، وليله تقرب ونفحات من الله. أدام الله علينا نعمة عبادته والتقرب إليه، وأن ينعم علينا برحمته وعفوه ورضاه. تابعوا برنامجنا من روايح رمضان.